لك انت نسيان شو في بكره؟ اوف لك مزبوط عيد ميلاد البطل. لك اهلين بابا عود. اهلين يا روح. متذكر عيد ميلادي؟ لك انا شلون بدي انسى عيد ميلادك؟ بس انا كنت عم اسلبها على امك. شو رايك نروح انا وياك ومراد وناخذ قالب الجاتو لعند سهيل ومرته ونحتفل هنيك؟ انا عندي حل احسن من هيك. شو؟ خليني اتصل فيه ومرته وبنعزمه لعنا، شو رايك؟ كمان فكره، اصلا انا بحب رفقتك مع هدول الجماعه ومرته كثير كثير بحبها. طيب اتفقنا. كله مشان هالبطل. دخيله للبطل. ان شاء الله عقبال 100 سنه يا ماما. قوم بابا ناولني كاسه مي يرضى عليك. حبيبي يلا كبر يقبرني، ان شاء الله بشوفك باعلى المراتب. بكره النسوان ولبس النسوان ومكياج النسوان وتاخير النسوان، شو رايحين على عرسنا احنا؟ سلمى تاخرنا على الجماعه. حبيبي طول بالك شوي رح اجهز شبنا. لك لسه بدنا نروح نجيب قلب الجاتو. منشان شو قلب الجاتو؟ لك دق لي عامر اللي وطريقك جيب معك قلب جاتو، اليوم عيد ميلاد ابنه، يعني مشان هيك ما اجوا لعنا هن. ايوه هلا فهمت، طيب من وين نجيبه؟ لك في محل باخر الحاره عرفتي؟ عنده بالحاره. يه يه يه، بس هذا المحل كثير غالي، انت معك مصاري حتى تجيبه؟ حبيبتي شو دخلني انا؟ غالي هو يدفع حقه، رح ادفع حقه هلا وبس روح بيعطيني حقه، شو دخلني انا؟ ايه صح معك حق، طيب انا رح احط مصاري زياده بجزداني. روحي يا دكتور بسرعة. يلا أمرك. لحقي. يلا. لك سلمى خلصينا بقى. جيتك جيتك. ها امشي. يا سيدي ان شاء الله دائمة وعامر ويربى بعزكم دلالكم ان شاء الله. اهلا وسهلا نورتونا. الله يسلمك. سهيل حضرتوا ما حضر واجبكم ها؟ تسلمني الله يخليك. سبحان الله على النصيب، كنت مجهزة حالي على اساس العزيمة عنا، طب غم صارت عندكم. اي والله انت قلتي لاسمي نصيب. يلا بخاطركم. لحظة سهيل لحظة. الله يرضى عليكي ناوليني هالقالب لإلك. هي حصتكم من قالب الجاتو، انتوا قاعدين على السهرة طقطقوا فيه. ما قصرت. اقسم بالله انا بعرفه انه واحد عديم ذوق وعدمان وجوعان مصاري. طول بالك حبيبي القصه مو محرزه. لا محرزه، انا من يوم يومي بعرفه واحد صدق جيب الضحك على الناس. ان شاء الله كنت فكرك هي المصاري وهذا البيت من جيبته ولا من تعبه. خلص عم اقول لك طول بالك شباب. لك ما بدي طول بالي، ما بدي طول بالي، واحد ضحك علي انا مستعد جيب 1000 جاتو ولا حد يضحك علي او يبصني. بعدين وشي. شوفي يا سهيل تعال شوف. شوفي تعال شوف شو لقيت. شو لقيتي؟ بعرف انك ما رح تقبل تاخذ مني المصاري اللي دفعتن حق الكيك، مشان هيك حطيت لك ياهن بالعلبة. وشكرا كتير لحضورك ولمساعدتك. أنا آسف.